نحكيو مع اللي يعملوا bracelet فيها اساميهم. اي. شو محلاها الساعة. لحظه، انت اسمك لسعد، OK، في المضمون لسعد، في البطاقة تعريف لسعد، في الفيسبوك لسعد، تعمل bracelet بالكعبة بالكعبه، LASSA، لسعد. اي اي اي. لشكون قاعد تثبت اللي انت لسعد؟ نزيدك حاجة اخرى، تبيعوا فيها والناس تشري. تجري. ونلقى صف سارة موجودة أمان، تتغشش خاطر ما لقاتش اسمها في حاجة. لحظة، فما ما أخطر، شركة فيها اسمك، هذا يعملها champion في حاجة معينة، نعرفش أنا، natation، تنس، أي رياضة فردية نقبل أنك تحط اسمك لهنا، أما لسعد في شركة. شركة لهنا راهو عند مروان، وين الشركة؟ عندي حاجة أخرى. تفكرش الشركة. حاجه.